السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناة ايمان ستوري. السلسلة ديالنا المعتادة مازال في التتمة ديالها. الحلقة ديالنا هاد المرة غادي ندويو على زيت سمسم خاص بالشعر. بالنسبة لهاد الماركة هادي خاص غير بالبشره والشعر، ولكن البنات راه كاين السمسم او زيت السمسم اللي خاص حتى بالاكل، حتى هو غادي نهضروا على الفوائد ديالو. بالنسبة هذه ماركة ديال بيوكيس، شركة مغربية 100%، الزيوت ديالها كلهم طبيعيين، يعني تستعملوهم كانكم مقطرينهم على يديكم. بالنسبة لزيت السمسم هو راه استعمال ديالو بزاف ديال الحوايج وبزاف ديال المجالات. الاستعمال ديالو ولا في الطهي، في الاكل، في الصحة، في التجميل، وكعلاج بديل. فوائد ديالو صحية بزاف بحال تحسين صحة القلب، الشعر، البشرة. كيحتوي على واحد مضادات الاكسدة واحماض دهنية وفيتامينات ومعادن. يعني ما شاء الله هذا الزيت ديال السمسم غني بزاف، من بين الزيوت اللي خاص تكون متوفرة عندنا في الطهي ديالنا، خصوصا اذا كان الزيت طبيعي 100%، ماشي الزيوت اللي اغلبية كتلقاوهم زايدين عليهم نكهات، زايدين عليهم الروائح. يعني كتشمي واحد الزيت كتلقاي الريحة ديالو ماشي طبيعية، كتحسي انه الزيت زايدين فيه واحد العطر باش كيتعطي ديك الريحة اللي كتشمي. ولكن هاد الزيوت هادو ديال هاد الماركة هادي علاش انا كنشاركها معكم؟ لانني انا كنستعملها ومعايا بزاف الناس كنعرفهم ولا في العائلة ولا في الاصدقاء كيستعملوهم لانهم طبيعيين. ملي كيكون شي produit ولا شي زيت طبيعي الا ما نفعكش على الاقل ما كيضركش، فهمتي؟ من ما كيكونش زايدين فيه شي مواد اللي ما كتعرفيهاش واللي يقدر يتحسس منها الجسم ديالك ولا الجسد ديالك، كتكون واحد المخاوف بزاف. ولكن هادو راه زيوت طبيعية 100%، يعني كنصحكم بها. بالنسبة للبنات هاد الزيت هذا اللي انا نشارككم معكم، الزيت راه خاص غير بالتجميل، حيت هو راه متعدد الاختصاصات وكل زيت على حساب الطريقة ديالو. بحال مثلا كاين كيكون اختلاف في اللون، في كذلك حتى ال texture ديالو كيكون واحد الفرق. مثلا الزيت السمسم اللي خاص بالاكل راه ما كيكونش بحال هذا اللون هذا، ما كيكونش بحال هذا ال texture. هذا زيت خاص غير بالتجميل وبالشعر، وحتى اللون ديالو كيكون كيف كنقولوا محمص او غير محمص، فهمتوا؟ يعني خاصك تكوني عارفه كل زيت اللي هتاخديه علاش الاستعمال ديالو. بالنسبة لهذا زيت غير صالح للاكل، وكاين زيت السمسم اللي صالح للاكل اللي كيعاون على الصحة ديال القلب وبزاف ديال الحوايج. بالنسبة لهذا الزيت هذا مقاوم لحب الشباب، العلامات ديال الشيخوخة والتقدم في العمر، كيرطب لك البشرة ديالك ديال الوجه والجسم وحتى الشعر. من الناحية الصحية زيت السمسم مهم، ماشي هذا ديال الاكل، كنعاود insister عليكم. زيت السمسم اللي خاص بالاكل راه كيساعد على تقليل تصلب الشرايين وخفض كوليسترول الضار. كيستخدم في تدليك الجسم، خصوصا ملي كيكون عندك واحد stress، واحد العياء في الجسد ديالك. هذا راه كيستعمل كذلك حتى كمساعد لتخفيف الالم المفاصل عند الاطفال اللي كتكون الجلدة ديالهم فيها الحكة ولا التهابات مثلا من الحفاضات، كيتستعمل كمهدئ للبشره وجدار البشرة. البنات الزيت السمسم كيساعد على اطاله الشعر والتحسين ديالو والكثافه، كيعزز نمو الشعر بطريقة طبيعية وصحية. البنات اللي عندهم التساقط هذا من بين الزيوت اللي كتساعد على تقليل تساقط الشعر. تقدري ديريه ماسك ولا ديريه كحمام زيت. بالنسبة للقيمة الغذائية ديال زيت السمسم، هو راه غني بالدهون صحية بحال الاحماض والاوميغا 6، مصدر جيد ومصدر زوين لمضادات الاكسده بحال الفيتامين E والستيرولات النباتيه. كيحتوي كذلك على فيتامينات ومعادن اخرى اللي مفيده للجسم بحال الكالسيوم، الفوسفور، المغنيسيوم. يعني هاد زيت السمسم بصفة عامة، ماشي هاد الزيت هذا اللي قلت لكم خاص غير بالتجميل والشعر. زيت السمسم هو واحد الزيت اللي ضروري اللي خاصو يكون عندك في المنزل ديالك، ومن ناحية الجمال وصحة البشرة ديالك والشعر خاص ضروري يكون عندك هاد الزيت هذا اللي كيكون خاص بهاد المجال هذا. كيف كنقول لكم كنصحكم بهاد الماركة هذه ديال بيوكيس كوزميتيك، زيت اللي كيكون طبيعي 100% مقطر. بالنسبة ها هو الكود ديالو اللي غادي تبغيه 30 ملي، راه كافي، راه كبير كيكون تبارك الله. اللي غادي تبغي تكوموندي ولا شي حاجه تقدر تواصل معايا، راه كنخلي لكم انستغرام ديالي في ال page وحتى تيك توك، تواصلوا معايا. مرحبا بكم، نتلاقاو ان شاء الله في حلقه جديده مع زيت جديد. ما تنساوش like وتعليق على هاد الحلقه هذه كيف جاتكم، واقتراحات ديالكم في الفيديو الجاي اش من زيت غنتواصل نتكلموا عليه. وبسلامه عليكم.